في قديم الزمان كان كركي فطن عجوز يعيش في جوار بركة ماء تعج بالأسماك. كان لعابه يسيل في كل مرة ينظر إلى الأسماك تسبح في البركة وتلعب. كان يقول في نفسه: هذه أسماك شهية، ليتني أصل إليها وآكل من لحمها الطيب الطري. لكن كلما كان يحاول أن يمد عنقه الطويل يلتقط سمكة بمنقاره الحاد المدبب، كانت السمكة تغوص بسرعة خاطفة إلى قاع البركة، وكان قاع البركة عميقا لا يستطيع الكركي الوصول إليه بمنقاره. هناك في مياه البركة الصافية العميقة، وكانت الأسماك تسبح فرحة وتلعب وتهز ذيلها وتنظر إلى الكركي وتسخر منه وتغيظه بحركاتها وكلماتها. كان يعيش في تلك البركة أيضا سلطعون صغير. كان السلطعون صديقا للأسماك، يأكل معها ويشرب ويلهو ويلعب. في أحد الأيام أحس الكركي أنه لم يعد يطيق الاكتفاء بمراقبة الأسماك، وعزم على أن يجد طريقة لالتهامها. فكر طويلا وتأمل إلى أن وضع خطة في رأسه الصغير الماكر. ماذا لو تظاهر بأنه صديق للأسماك؟ لو حدث أنها صدقته لن تسبح هاربة منه. مشى الكركي إلى البركة وقال: يا صديقات السمكات، استمعن إلي، لست هنا لآكلكن، أنا هنا لأخلصكن. كانت السمكات قد بدأت بالهرب، لكنها سرعان ما توقفت ونظرت بعضها إلى بعض. بدا على الكركي أنه قلق. لم يكن منقاره الحاد موجها إلى سمك منها، وكان على وجهه علامات حزن. قررت أخيرا أن تستمع إلى ما يقول. تجمعت في سرب واحد والتفتت إليه لتعرف ما عنده. تظاهر الكركي بالقلق وهو يقول: كنت أطير على مسافة قريبة من هنا عندما رأيت رجلا يمشي متجها إلى البركة. كان صياد سمك، كان يحمل على كتفه شبكة كبيرة، وسمعته يغني أغنية تقول: ارمي يا صياد الشبكة واصطاد عشرات الأسماك، اصطادها صبحا ومساء فهي غذاء وعشاء. لابد أن أحدا دله على بركتنا، وفي البركة ينوي أن يرمي شبكته الجائعة. قفزت السمكات مذعورة وتلوت وزعقت: صياد سمك، كيف يمكن أن تنجو منه؟ كيف يمكن أن ننجو منه؟ شبكته تغوص عميقا في الماء وتجرفها، ما العمل؟ ترك الكركي السمكات تخاف لبعض الوقت، ثم قال: يا عزيزاتي السمكات الصغيرات، لا تخافن، أنتن عندي كأولادي، لن أترككن تموتن، سأفكر في طريقة لإنقاذكن. صاحت السمكات في صوت واحد وهي تندفع إلى سطح الماء في ذعر شديد: نرجوك فكر ولا تتأخر. أراد الكركي أن يصطاد عددا من تلك السمكات التي جاءت بنفسها إليه، لكنه لم يفعل وتظاهر بالتفكير. قال الكركي: في مكان قريب من هنا بركة بديعة صافية خافية عن العيون، لم تقع عين صياد سمك عليها أبدا، وهي آمنة تماما. بإمكاني أن أحملكن إليها واحدة واحدة، لكن علينا أن نسرع، فالصياد يصل قريبا إلى هنا. هل أنتن جاهزات؟ نسيت السمكات المذعورات كل شيء، نسيت الخطر الذي كان يشكله الكركي عليها، ونسيت منقاره الحاد الطويل، نسيت كيف كانت تقضي أيامها في محاولة الهرب منه. وهكذا من غير تفكير صاحت السمكات الصغيرات التعيسات بصوت واحد: نحن نثق بك، نرجوك خذنا إلى البحيرة الآمنة. كاد الكركي أن يطير فرحا، لم يكن يصدق الحظ الذي وقع عليه. خطته نجحت، لكنه أخفى فرحه وقال: عظيم، الآن من كنا تريدن أن تكون أولا؟ صاحت أصوات صغيرة عديدة: أنا. حمل الكركي السمكة الأولى في منقاره وطار بعيدا. لم يطر إلى البحيرة، لا بل إلى صخرة قريبة منزوية، وهناك أكل السمكة المسكينة، ثم طار عائدا ليحمل سمكة أخرى وأخرى. واحدة بعد واحدة أكل الكركي العديد من السمكات الثمينة الشهية، وسرعان ما كانت عظام تلك السمكات قد انتشرت فوق الصخرة القريبة المنزوية. كانت تلك وليمة طالما حلم بمثلها أياما وأيام، وكانت في الواقع أشهى وأطيب ما تخيله حتى في أحلامه. في هذه الأثناء كان الخوف قد دب أيضا في السلطعون الصغير. كان يعرف أن سكان المدن يحبون لحم السلاطين، وأراد أيضا أن يحمله الكركي إلى البحيرة الأخرى ليكون في أمان. عندما عاد الكركي إلى البحيرة شك السلطعون طريقه بين السمكات المنتظرة، وقال: أرجوك يا سيدي الكركي، خذني أنا أيضا إلى البحيرة.
نظر الكركي إلى السلطعون، كان قد تعب بعض الشيء من مذاق السمك، وكان قد أكل من قبل سلطعون أو اثنين، ووجد طعم السلاطين طيبا، وأراد بعد أن تكون وجبته الدسمة المشبعة تحلية لطيفة. عاد السلطعون يقول بصوت متوسل: هل تنقذني يا سيدي الكركي؟ بالتأكيد نعم، سأنقذك يا صغيري، تعال اركب على عنقي. تسلق السلطعون عنق الكركي وتشبث به بقوة، إذ طار الكركي متجها إلى صخرته. إذ بدأ الكركي يهبط إلى الأرض، نظر السلطعون إلى الأرض مذعورا، قال في نفسه: أين البحيرة؟ هذه ليست بحيرة، هذه صخرة. وما هذه العظام المعصرة في أرجائها؟ إنها عظام أسماك. أدرك السلطعون على الفور أن الكركي قد خدع الأسماك المسكين، ويبدو الآن أن دوره قد جاء ليكون طعاما. لا، قال في نفسه، لن أسمح بحدوث ذلك. طالما حط الكركي على الأرض أنشب، وعندما حط الكركي على الأرض أنشب السلطعون مخالبه في عنقه، وعض رأسه عضة شديدة، وظل يشد عليه حتى قتله. ارتمى الكركي ميتا بين عظام الأسماك التي أكلها. أما السلطعون فقد أدار ظهره ومشى عائدا إلى بركته. كانت الأسماك الباقية في البكرة قد بدأت تشعر بالقلق، فلا بد أن الصياد قد أصبح الآن قريبا منها. أين هو الكركي؟ لما لم يعد لينقذ ما بقى منها؟ أخيرا رأت السلطعون يطل من بعيد، نادته قائلة: أين الكركي؟ ألن يعود إلينا ليخلصنا؟ قال السلطعون بهدوء: لا، لن يعود. ماذا؟ لماذا؟ قال السلطعون للسمكات: إن ثقتها في الكركي لم تكن في محلها. ثم روى لها حكاية البحيرة المفقودة والعظام المنتشرة على الصخرة، وكيف أنه عض رأس الكركي حتى قضى عليه. كانت السمكات ترتجف خوفا، لكن شيئا فشيئا هدأت وشعرت بالاطمئنان. ماتت سمكات عديدة، ولولا فطنة السلطعون وشجاعته لكان الكركي قد أكلها جميعا. انحنت السمكات أمام السلطعون وشكرته وقالت: نحن المدينات لك بحياتنا. منذ ذلك الوقت كثيرا ما كان السلطعون الصغير الحكيم يروي للأسماك الصغيرة حكاية الكركي وحيلته، وكيف أنه تمكن من أن يفوقه فطنة. وبطبيعة الحال كانت السمكات تفهم من ذلك أن الذكاء سلاح أقوى من الحجو والقوة والبدن.